السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم متتبعاتي الغاليات. قبل كل شيء حبيت نرحم على ضحايا زلزال اللي في المغرب. ان شاء الله ربي يصبر خواتنا في المغرب، ربي يصبر عائلات الضحايا وربي يرحمهم. هذيك اليوم حبيت باش نحكي مع بعضنا على بيت المونة، شنية الحاجات اللي يلزم نحطوهم في بيت المونة وعلاش نعملوا بيت المونة. بيت المونة أختي الغالية نعملوها علاش؟ على خاطر كل يوم تتزاد أسوام المواد الغذائية، كل يوم تتزاد أسوام الخضار. بين الأسبوع والأسبوع ثم فرق بين سوم الحاجة. الأسبوع هذا لقيت حاجة سومها رخيص، ترجع automatiquement ترجع الجمعة الجاية تلقى سومها غالي ونار. وساعات حاجة تلقى سومها رخيصة، الجمعة الجاية ما تلقاهاش، وساعات حاجة ما تلقاهاش وتلقاها غالية. خاصة ديما نقول في بلاد هنا في تونس حاجات مفقودة، حاجات ما ثماش. donc لهنا المرأة الحرة ديما نقولها، المرأة المقدية تركينتها ديما معبية. مش بشرط هي انا باش نعبي بلاكار من الفوق اللوطة، والا خزانة من الفوق اللوطة، والا باش نقول لا، كل قدير وقدره. انا قادرة باش نعمل تخزين متاع 6 اشهر. راهو التخزين بيت المونة ما تجيش من نهار الاول ولا من الشهر الاول، ولا انا نمشي نتسلف باش نعمر بيت الخزين متاعي خاطر فلانه وفلتانه بيت الخزين متاعها بيت المونة متاعها من هنا الغادي مستفه ما شاء الله. لا، ما نمشيش نتسلف، نمشيش ناخذ قرض، ما نبيع حتى شيء. لا اختي العزيزه، شنيا نعمل؟ كل مرة نحي حاجه. خذيت كيلو لوبيا نحي هكا تريف، خذيت كيلو لوبيا نحي منه رطل، نص رطل، ونحطه في الدبوزة ونحطه غاديكا. خذيت الحمص، نص رطل الحمص، نحي تريف ونحطه غاديكا. خذيت الزيت نحي ايترا زيت. خذيت 4 حكوك طماطم متاع شهر، نحي حكة طماطم. خذيت 4 كيلو سكر متاع شهر، نحي كيلو سكر، وهكذا دواليك. البيت المونة ما تتعبيش في نهار، ما تتعبيش في شهر. راهو ثم عباد تقعد عوام باش تعمرها. كل مرة نزيد حاجة، كل مرة نزيد حاجة، كل مرة نزيد. بطبيعتنا نحن في تونس ما شاء الله لهنا نعملوا العولة، عولة الطماطم، عولة البسيسة، عولة الكسكسي، عولة المحمصة، عولة الفلفل، عولة التابل. هذوما 5 حاجات ما نتصورش ما تخطاش من كل دار. هذوما 5 حاجات. نعملوا الهريسة العربي، نصبروا في الفريجيدير في ال congélateur، نصبروا الجلبانة، نصبروا اللوبيا الخضراء، نصبروا السلطة المشوية، نشويوها نحطوها في معناها حاجات تعودنا بها ملي نحن صغار، أمهاتنا قبل كانوا يعملوها. donc هذايا كيفاش نعمل بيت الخزين. وبيت الخزين مش نمشي نشري هكاكا ما استفدت شي، راهو نمشي ناخذ 4 حكوك طماطم، حك طماطم ب5000. لا عزيزتي، شنيا نعمل؟ عزيزة هبطت برومو في الطماطم، كيما نخصص كيما قلنا خصصنا 20 دينار. انا واحد من الناس مخصصة 20 دينار للتخزين. نجم شهر هذا خصصت 20 دينار، شهر الجاي نخصص 30 دينار، شهر اللي بعده 10,000. المفيد نخزن من المواد الغذائية متاعي متاع الشهر ونخصص اك الفلوس هذيك، الفلوس هذيك نخصصها. شنيا نعمل؟ عملت عزيزة برومو في الطماطم، نمشي ناخو 4 6 حكوك طماطم هذوما نخبيهم. بك 20 دينار اللي مخصصتها انا المواد التخزين، بخلاف اني نلقى برومو حاجة. وقلنا كيما من المواد الغذائية نحيو الشهرية، نحيو كل مرة شوية حاجة شوية. باهي، وقتاش نستعمل التخزين متاعي؟ الطماطم، الطن، السردينة، المايونيز، الحاجات هذيك الكماليات ما نحكيش عليها، كل قدير وقدره. اعطينا نبداو بالمواد الاساسية، والكماليات نعملها حتى في الاشهر الاخرانيين، ولا كي صادف تيح برومو بالقدا، يبدا برومو باهي نجم نخبيه. باهي، انا علاش نعملو بيت الخزين؟ نكمل نحكي معاكم. كي انا نشري حكة الطماطم، هي حكة الطماطم برطل ب2800. باهي، انا ناخو 4 حكوك طماطم ب8000، حكة الطماطم ب2000، قداش انا فضلت؟ 800. 800 شوفها انت في الاربعة هذوكم نحطهم فك الحصالة الزرقاء الصغيرة متاعي. تفهمنا البنات؟ باهي، هذايا في صورة ما انا باش نستعمل الطماطم هذيك باش البرومو، اما انا كي باش نخزنها، باهي، خزنتها، نجي في شهر رمضان، شهر رمضان باش يعطيني زوجي الفلوس نتاع المصروف، مصروف رمضان. باهي، نمشي انا كما يقولوا خواتنا الجزيريه حانوتي في داري، نمشي انا تاكل بالتركينه ولا البلاكار ولا البيت ولا اللي عاملتها، نجبد قديش باش نستهلك حكة الطماطم، نحطهم الكل ونشوف سوم الحاجة ذيك في وقتها، في رمضان ذيك سومها في وقتها بالطبيعة باش تكون غالية، مش كيما انا شريتها ب2000 كيما نقول ولا شريتها ب3000، باش نلقى سومها 5000، 6000، باش تتزاد. اكل الفارق بين السوم اللي شريتها بيه والسوم الحالي، نحط وناخذهم نخبيهم فك الشقاقة ولا الحصالة ولا اللي باش نحطها. وإلا أنا من معناها وقتاش نستعملوه؟ نستعملوه في رمضان، ثم شكون يستعملوا في العودة المدرسية، ثم شكون يستعملوا في الصيف. في الصيف عروسات، بحر، محواس، كل امرأة شنية. أما ابتداء من رمضان والصيف لا اله الا الله محمد رسول الله والعودة المدرسيه، هذوما ثلاثه حاجات اللي باش نستعملوا بهم بيت الخزين. انا قداش مخصصه؟ انا مخصصة 200 الف للمواد الغذائية ولا 250 دينار للمواد الغذائيه. كي يعطيني راجلي في رمضان، في رمضان بالطبيعة المصروف كما نقولوا باش يتزاد شويه، مش باش يعطيك نفس المصروف تاع باقي الشهر. ناخذ الفلوس نمشي لبيت الخزين نتاعي، نجبد الحاجات اللي انا خزنتهم، وك الفلوس اللي يعطيهم لي نخبيهم، نشري بها قطعة ذهب، نشري بها عجانة، نشري بها حاجة باش تساعدني، باش ترتحني في الدار، نشري بها mixeur، نشري بها اي حاجه، machine à laver نخبي نزيد عليها. معناها بيت المونه راهي رحمه للمراه، راهي رحمه للمراه. خصتك اي حاجه، نقصتك اي حاجه، مدلي مصروفي، نمشي hop نجبد الطماطم، نجبد الحمص، نجبد العدس، نجبد اللوبيا، نجبد الحاجات اكل غالية، نجبد الزيت، هذوكم نجبدهم نحطهم، والفلوس اللي باش يعطيهم لي زوجي نشري بهم خاتم، بلالة، ما نعرفش انا، اي حاجة تخص المراة اللي تعاونها في الدار، ميسالش كيف كيف. لكن ما نقصش وقت اللي يعطيني هو الفلوس متاعي تاع المصروف، ديما بيت الخزين ما تفرغش، نقعد ديما نعمر فيها بك 20 دينار، اي مبلغ مخصص، حتى 10,000، 10,000 تشري لك، راه 10,000 مع 10,000 20 دينار مع الحصالة متاعك بإذن الله. أخواتي تشجعوا، نحفزكم. انا واحدة من الناس عاونتني، قاعدة نعمر فيه معاكم، معاونتني. ما نلقاش الحاجة الباهيه زاده، ما نلقاش سكر، نمشي البيت من العطار ولا هنا مفقود، نمشي نجبد كيلو سكر. ما نلقاش سميد، نعمل كعبات ملاوي لوليداتي. ما نلقاش فرينه، كيف كيف ناخو. كي نستغل les promos، نستغل حاجة موجودة نخبيها. انا مش باش نخبي بال 30 وبالبرشا، باش نخبي متاع كيما نقولوا متاع حاجات متاع 6 شهور، متاع 4 شهور. انا باش نستهلك، نخزن متاع 6 شهور، وباش نستهلك شهر رمضان، شهرين الصيف، وشهر العودة المدرسية، 4 شهور. ونعاود كيف كيف، راني نعاود نقول ما نخليش بيت المونه متاعي فارغه، عمري نخلي بيت المونه متاعي فارغه. يجيني ضيف، يجيني عبد، يجيني اي حاجه. توا التاي هاو رجع، ميسالش ناخو اربعة باكوات تاي للخزين، مش من الاستهلاك متاع الشهر، للمونه، للمونه، للمونه. نعاودها، اي حاجة تجي ميسالش، ميسالش، مش لازم انا نشري الطن فك الشهر هذاك، مش لازم انا نشري المايونيز، مش نشري الحاجات الزايدة نتاع الصغار، هاو شيبس هاو كيك هاو درا شنو. نشوف في برشا نساء بصراحة على مراد الله وكهو، بالمقدور ميسالش، مش نحرموا صغارنا، نحن ما نحرموش صغارنا بالعكس، اما كي نودوهم بحاجة باهيه، بحاجة في الدار، بحاجة وكل الحق. و en plus باش نتبعوا الصغار راه جيوبنا تفرغ والصغار ما تشبعش، جيبك يفرغ والصغار ما تشبعش. ان شاء الله حبيباتي الغاليات باش نصور معاكم، نوريكم كيفاش انا الشهر هذايا ان شاء الله شنيا خزنت، نوريكم معايا شنيا خزنت. هاو البنات، حبيت نوريكم كيفاش تخزن. ما عندكش بلاصه، ما عندكش تركينه، تاخو طاوله تحط فيها، تشري les paniers هذوما. هما ثم les paniers بالغطاء، ثم les paniers عاديين كيما هذوما. تشد تاخو، اخزرولي، تاخو السكر، تحط السكر لهنا، تاخو الفارينه باش تعمل جاتو لصغارك. هذايا راني كيما نقولوا بديتو باذن الله، بديت في جوان، بديت بجوان، بديت بحاجات صغيره. بصراحه نشوف في خواتي الجزائريات ما شاء الله كيفاش هما اللي حفزوني، هما اللي كما يقولوا فيها دعموني، هما المغاربه زاده، المغاربه والجزيريه، يعطيهم الصحه خواتي غاديكا، هما اللي شجعوني. donc قلت انا علاش خاصة نحنا هنا في تونس كل مرة حاجة مفقودة وريقك يشيح وتلقاك من بلاصة لبلاصة. donc بديت، توكلت على ربي وبديت، قلت حتى انا زاده علاش مانيش مراة؟ حتى انا مراة ونص. اي اش عملت؟ شريت panier هذيا وبديت فيها. تنوريكم بلاصه فرغتها بحول الله. المواد الاساسيه، خذيت السكر، خذيت الفارينه، هنا عندي باكو سميد زاده كيف كيف خبيته خاطر سميد الايامات هذايا مفقود. Panier كيما هكا والا تاخذوا أسطلة كيما هكايا، تعرفوهم، أسطلة الشامية، أسطلة الزبدة، مش بشرطه. شو ناخذ؟ حطيت هنا تاي، حطيت الشوكولين كيما نقولوا فيها، هنا شوية تاي حطيته في sachet نيسكافيه. ناخو تقعد لي نهار اللي ما نشربش، نطيب قهوة بن، نحط النسكافيه هنا. هذوما نوري فيكم لا مونتاج ولا. هنا crème fraîche شريتها قعدت ما عملتهاش، donc خبيتها، حطها لهنا كيف كيف. نسكر لهنا البنات الوصلة كيف كيف. اي حاجه تخبيها اليوم راك تلقاها غدوه. لهنا ما نكذبش عليكم، قعد لي باكو جويده مقرونه، نحط في أسطلة كي من هكايا، معناها لا نحير ولا نحتار. مازلت باش نمشي نشري الطماطم، عندي حكه طماطم déjà، حكه هريسه. أسطلة كي من هكايا، ريتو البنات، ما تحيروش. هذايا كيف كيف خذيته في العيد الكبير، papier ما نستعملوش papier، خديته حطيته في السطل. حطيت هنا حكاكات باكو ملح حرش قعد، حكة هريسة. نحط الحاجات اللي ما نحط في الوسطلة، نهار اللي نستحق ما عنديش نجبد. نهار هذايا تنوريكم المكان اللي خصصته. هنا كيف كيف نوريكم عولة البسيسة، عولة الفلفل الأحمر. ما نحيرش ما نحتارش. عندي déjà زوز بيدن الزيت ما وريتهم لكمش.